étudiants, la vidéo est خاصة première année bac. Dans la vidéo غادي نشرحوا Antigone parmi les œuvres اللي غادي تكون عندكم programme ديال هذا العام ان شاء الله في الريجيونال. اول حاجه وكيف ما كنقول التلاميذ ديالي اول حاجه خاصني نخدمها في اي اوغ عندي في البروغرام خاصني نخدم على لا فيش دو ليكتور. Alors la fiche de lecture ou la lecture rapide ديال l'œuvre اللي كيكونوا فيها les informations en général sur l'œuvre. Alors on passe la fiche de lecture ومن بعد غادي نمشيو les détails ديال l'histoire. بالنسبه لا fiche de lecture ديال Antigone اللي هي هذه. Alors كنبداو اول حاجه في une fiche de lecture هي لو تيتر ديالنا Antigone وديما كنقلب على المعنى ديال داك العنوان اللي عندنا. هنا أنتيغون هو الاسم ديال البطلة، سي لو برينون دو ليروين ديال ليستوار ديالنا ديال لا بيس تياترال وهو عنده معنى ديجا. دونك أنتيغون الا قسمتيها أنتي كتعني لو كونترير، يعني اي حاجه ضد كونتر، هذه كتعني كونتر وهذه كتعني اوريجين. غون كتعني اوريجين اولا كتعني loi يعني contre la loi. effectivement هاد البيرسوناج هذا أنتيغون هي كانت contre la loi في هاد l'histoire هادي. on passe le genre littéraire. le genre littéraire ديال هاد l'œuvre هادي هو c'est une pièce théâtrale يعني مسرحية. genre de l'œuvre tragédie moderne. alors tragédie moderne شنو معنيت تراجيدي وامتاش كنقولوا لشي مسرحيه انها تراجيدي وعلاش سمات مودرن اكزاكتوم. دونك الا كانوا جوج ديال الحوايج في المسرحيه كتكون تراجيدي. اول حاجه الا كانوا عندنا لي بيرسوناج سون نوبل، يعني الا كانوا عندنا شخصيات اللي كيلعبوا في المسرحيه نبلاء يعني لاباس عليهم. بيرسوناج فاس على مور يعني كيكونوا في مواجهه مع الموت وكيكونوا عارفين راسهم غادي يموتوا. الوغ هنايا عندنا واحد لو روجيستر اللي هو تراجيك، عندنا روجيستر اللي هو مأساوي. لو روجيستر تراجيك كتحضر فيه الموت بزاف. دونك هنايا كاين عندنا لي بيرسوناج سون نوبل اي لي بيرسوناج سون فاس à la mort. sont face à la mort. donc هنايا date d'écriture. la date d'écriture عندنا 1942 يعني تاريخ الكتابه ديالها. لا date de présentation اول مره غادي تبريزونطا sur scène كانت le 4 février 1944 يعني كانت من بعد عامين تكتبات تبريزونطات sur scène. attention la date de présentation ماشي هي publication او لا parution. la date de parution او لا publication حيت بزاف في الريجيونال كيلقاو باريسيون. انا اكزاكتومون درت لكم باريسيون هنا حيت عارفه بزاف كيلقاوها في الامتحان وما كيجاوبوش عليها كوم سي راها اون اوتر دات، راه لا ميم دات ديال بوبليكاسيون او لا ايديسيون 1946. دونك هنايا سهله كنعقل كنقص غير بعامين. هادشي باش كنعقل الا حفتي غير لا دات ديكريتور هادو راه ساهلين كتنقص بعامين كتعطيك لا دات دو بريزونطاسيون اي لا دات دو باريسيون او لا بوبليكاسيون. من بعد كنمشيو لو سيكل. اللي ما كيعقلوش على لي سيكل وعندهم مشكل في لو سيكل شنو كدير الا كنتي حافظ هاد لي دات هادو ولا لا دات دو نيسونس كتكون عندك هاد الرقمين اللي كاينين الاولين 19 مثلا هنا كتزيد واحد كيعطيك اوتوماتيكمون لو سيكل. لو سيكل هو لو 20 سيكل. بحال مثلا لو ديرني جور دان كونداني كان عندنا 1800 مثلا فيكتور هيغو إلي ني او 1802. دونك هذيك 18 الاولى 18 كنزيد ليها 1 كتعطيني 19. دونك 19 سيكل. هذاك الشيء علاش لو ديرني جور دان كونداني كاينه في 19 سيكل. هنايا عندنا 20 سيكل هنا وفي لا بواط ميرفي. غادي نمشيو لوتور وهنا حطيت دراماتورج حيتاش كتحط مني كتحط لينا
اونتيغون بعض المرات في داك الطابلو الاول اللي هو نورمالمون ساهل وكيجاوب خاص يجاوب عليه كلشي، الا حطيتي دراماتورج في بلاصه اوتور ما كيجاوبوكش. الوغ كو راه الدراماتورج هو الكاتب اللي عندك، غير هو حيتاش من الكتاب اللي كيكتبوا مسرحيات وداكشي كيتسموا دي دراماتورج. هذاك الشيء علاش هنايا كتبت لك دراماتورج و اوتور بوتيتر تحط لك دراماتورج باش تعقل عليها. سي جون انويل. وردوا البال لواحد الحاجه اللي هي لورتوغراف. اتونسيون، الا نسيتي غير الا نسيتي غير اش في الريجيونال راه كتمشي لك 0.25 راه بحال ما كتبتيهاش. الا بغيتي تقول ظلموني تخيل غير ان شي واحد كتب سميتك ونقص منها حرف، واش كتبقى سميتك؟ دونك انا كيف ما سميتي كتكتب بهذوك لي ليتر اللي فيها كاملين، حتى هو راه سميتو خاصك تكتبها واخا اش ما كتنطقش خاصها تكتب. يعني انا علاش كنت قلت لكم في الاول خاص هذا الشيء تحفظ باركور هي نشد ستيلو ونبدا نحفظ بالكتابه، ماشي كنبقى جالس كنحفظ هكاك، كنحفظ بالكتابه باش حتى شي حرف حتى شي حاجه ما نغلط فيها. D'accord? Donc, la date et le lieu de naissance, 1910 à Bordeaux. La date de décès, la date et le lieu de décès, c'est 1987 à Paris. Autre œuvre du même auteur. يعني كل auteur حفظت لك كل œuvre حفظت لها لا فيش ليكتور ديالها، خاصني ضروري 3 ديال لي زوف اخرين من غير هذيك اللي كنحفظ ليها، خاصني نكون عارفهم ديال لوتور. انا حاولت نختار لكم هنايا اللي ساهلين وكيتحفظوا دغيا. الوغ كاين عنده ميدي، كاينه اوريديس اختاريتها بيرسوناج ديال اوريديس كاين عندنا فهاد ليستوار دونك غتعقل عليها سورمون. وكاينه لالويت. دونك دابا غادي ننتقلوا لواحد الحاجه اللي مهمه بزاف هي ليستوار ديال اونتيغون، وغادي نشرح لكم شنو وقع قبل من هاد المسرحيه هذه. يعني انا غادي نوريك شنو وقع قبل، ولكن غتركز معايا بزاف هنا، بغيت تعرف غير الاحداث اللي وقعوا قبل وتعرف شكون هي اونتيغون ووالديها وكل واحد شنو القصه ديالكم. ليستوار ديال اوديب، ليستوار اللي كانت قبل من ليستوار دو انتيغون. الوغ شنو كان واقع فيها؟ كان عندنا دون ان ليو اللي هو لا سيتي دو تيب، يعني بلده تيب اكزاكتومون في البالي دو تيب، قصر تيب. كانوا عندنا جوج ديال الملوك اللي كيحكموا في هذه البلده، يعني ملك وملكه. دونك لو روا هو ليوس و لا رين كانت جوكاست. هاد جوكاست هذه كان غادي يكون عندها واحد الوليد، غادي غيتزاد عندهم وليد. ليوس الملك غادي يجيه واحد الوحي على اساس ان هذا الولد اللي غادي يتزاد غادي يقتل باه وغيتزوج بمو. دونك هما باش يتفاداو هذا المشكل هذا غادي يخليو هذا الوليد هذا غادي يحطوه في واحد البلاصه بعيده على البلده باش ما يوقعش هذا المشكل. ايفيكتيفمون داكشي اللي غادي يديروا، ولكن مع من بعد ما حطوه تما في واحد البلاصه بعيده غادي يتبناوه واحد العائله واحده اخرى غادي يسميوه اوديب. يعني هو لي بارون ديالو الاصليين هما هادو، ولكن هو سي ان انفون ادوبتيف، يعني ابن بالتبني لواحد العائله واحده اخرى. دونك هنايا اوديب مني غادي يكبر حتى هو غيجيه نفس الوعي على اساس انه راه غادي يقتل باباه وغادي يتزوج بمو. هو خاف من هذا الشيء حيت هو كيصحاب هادوك اللي متبنينو هما والديه الحقيقيين. دونك شنو غادي يدير؟ غادي يخرج وغادي يهرب من ديك البلده اللي هما فيهم. في طريقه غادي يدوز من واحد الجسر اللي هو ما كيدوش اكثر من جوج الناس، يعني اكثر من شخص واحد. غادي يكون قبالته واحد الراجل وغيدابزوا على شكون اللي عنده اسبقيه وشكون اللي غادي يدوز. فاش غادي يكونوا كيتقاتلوا فاش كيكونوا كيدابزوا غادي افيكتيفمون اوديب غادي يقتل هذاك الراجل، وهذاك الراجل كان هو باه الحقيقي ولكن ما عارفش. اوديب في الجنب ديال ديك البلاصه يعني زاد واحد شويه لقى واحد البلده دخليها لقى عندهم واحد لو مونستر واحد الوحش طاغي عندهم في ديك البلده.
الوغ هذاك الوحش كان طاغي عندهم تما، كان تقاتل معاه وكان عطاه واحد اللغز، قال لي هذاك الوحش يعني قال لي الا فكيتي هذا اللغز هذا غادي نقتل راسي. هذاك لو مونستر يعني قالها لاوديب. اوديب قدر يحل اللغز اللي عطاه هذاك لو مونستر والوحش قتل راسو. دونك هذيك البلده كان طاغي فيها هذاك الوحش، و باش يكافئوا اوديب غادي يجوجوه بالملكه اللي بقات بوحدها من بعد ما اختفر الزوج ديالها اللي هو الملك، والملكه كانت هي ام الحقيقيه هي جوكاست. الوغ اوديب غادي يتزوج بمو ولكن بدون العلم ديالو. الوغ اوديب وجوكاست غادي يتزوجوا، اوديب اي جوكاست، وغادي يولدوا الاول ايتيوكل، الولد الاول البكر ليني، الابن البكر يعني الكبير ديما كنسميوه ليني، وإلا كانت بنت كنزيدو غير الوغ ايتيوكل من بعد بولينيس، ومن بعد اسمان، واصغر وحده اللي هي ليروين اللي هي البطله ديال القصه ديالنا اللي غنقراو هذا العام اللي هي انتيغون. الوغ من بعد ما اوديب من بعد ما يعني غادي دوز ايام، غادي يتزادوا عندهم هاد الوليدات وهاد الدراري وهاد البنات، غادي يكتشف اوديب الحقيقه انه قتل باه وتزوج بمو، وغادي يعمي عينيه. ومع مرور الوقت كانت المرافقه ديالو هي انتيغون واخا كانت اصغر وحده فيهم ولكن كانت بلو ماتور يعني ناضجه اكثر. دونك هنايا من بعد ما مات اوديب، مع داز الوقت ومات اوديب، ايتيوكل بولينيس غادي يدابزوا على الحكم. دونك ايتيوكل بولينيس غادي يدابزوا على الحكم، وغادي يقرروا من بعد ما اتفقوا ما بيناتهم انه كل واحد غادي ياخذ عام في حكم، يعني كل واحد ياخذ لو بوفوار العام ومن بعد يعطيه لخوه. اول واحد غادي يبدا هو ايتيوكل خدا عام، يعني خدا لو بوفوار عام، ومن بعد خاصو يعطي لخوه الحكم باش غادي يولي حتى هو ملك العام اللي وراه. ايتيوكل ما بغاش ودابزوا بيناتهم وتقاتلوا. دونك لي دو فرير هادو ils se sont ايتيوكل et Polynice ils se sont entretués. Le verbe tuer هي قتل. entretués هي تقاتلوا بيناتهم. عقلوا مزيان. Les deux frères ils se sont entretués دابزوا بيناتهم après la mort de leur père Oedipe. يعني من بعد الموت ديال باباهم. من بعد ما ماتوا هاد لي دو فرير غادي يتولى الحكم كريون اللي هو الاخ ديال لا رين يعني خالهم. لونكل هو لونكل دونتيغون، هو خال ديال انتيغون، خالهم كاملين. هاد كريون هذا الزوجه ديالو سميتها اوريديس. دونك لا رين جديده، الملكه جديده هي اوريديس. هاد لو كوبل هذا عندهم ولد ان جون هوم سميتو ايمون اللي هو لو كوزان دونتيغون، و في نفس الوقت لو فيونسي هو الخطيب ديالها، هو الخطيب ديال انتيغون. دونك هنايا من بعد
ما خدا كريون الحكم غادي يحكم على بولينيس على ما بين الخوت بجوج شكون فيهم اللي خاصو يتعاقب واخا ماتوا. العقاب ما بعد الموت ديال شي واحد الا كان خالف القانون هو انه ما يتدفنش. دونك غادي يقرر كريون ان البولينيس ان لو كادافر الجثه البولينيس ما غاديش تدفن. علاش؟ حيت الي كونسيديري كوم ان تريتر، كان استعان بالاعداء ديال القصر باش يقتل خوه، وما واخا تقاتلوا الحرب ماشي مشكل، ولكن انه يستعان بالاعداء فهذه كتعتبر خيانه. الوغ بولينيس ما غاديش يتدفن، الجثه ديالو ما غاتدفنش. علاش؟ كار الي كونسيديري comme un traître، يعني تعتبر خائن ما غاديش يتدفن. الوغ كو ايتيوكل غادي يديروا ليه مراسم ديال الفينيراي ديال الجنازه ديالو عادي. دونك بولينيس الي كونسيديري كوم ان تريتر وما غاديش يتدفن. وهذا الشيء اللي غادي يخلي ليستوار ديالنا تبدا، حيت اونتيغون ما غتقبلش بهذا القرار ديال الملك ديال الملك كريون، وغادي تحاول تعارضو وغادي تحاول انها تدفن خوها. وهنا فين كتبدا القصه ديالنا اللي عندنا في هذا البروغرام ديال هذا العام. غادي نعطيكم ريزومي جينيرال على لوفر لا ليستوار اللي عندنا، يعني لوفر اللي عندنا دابا. الشيما اللي كنكتب خاصو تعاودوا تكتبوه في الدار مزيان باش كتحفظ فاسيلمون ليستوار، كتكون عندك كامله في دماغك. وعاد من بعد عاد نعطيكم كل سين بالريزومي ديالها، كل مشهد وشنو فيه والاحداث اللي كيكونوا فيه. دونك هنايا في الريزومي جينيرال غادي نبداو. دونك شنو وقع قبل ما تبدا المسرحيه؟ هي لا مور دوديب. الوغ هادشي ما تمثلش، هادشي غير عاودوا لينا لو برولوغ. دونك انا نحاول كاع داكشي اللي عاودوا لينا لو برولوغ غادي نعطيه هنايا برولوغ، غير تعاود لينا من طرف البرولوغ. دونك هنا كاينه لا مور دوديب. من بعد لا مور دوديب شنو غادي يوقع؟ لي دو فرير se sont entre tués. يعني لي دو فرير شكون هما؟ بولينيس و ايتيوكل غادي يتقاتلوا بيناتهم. من بعد ما غادي يتقاتلوا بيناتهم بولينيس و ايتيوكل غادي شكون اللي غادي يولي لو روا؟ سي كريون. Alors Créon est devenu le roi de Thèbes. Donc بولينيس هو اللي غادي يولي الملك ديال البلده ديال تيب. ومن بعد غادي ياخذ اول قرار، اول ديسيزيون غادي ياخذها كريون غتكون ضد بولينيس. الوغ بولينيس غادي تعتبر خائن، تقاتل مع خوه وماتوا بجوج، ولكن هو اللي غادي يتحكم عليه باش ما يتدفنش، يعني الجثه ديالو ما غادي تدفن كعقاب ليه حيت استعان بالاعداء. دونك هو حيت خائن غادي يتعاقب. ولكن ايتيوكل غادي غدير له الفينيراي ديالو، يعني مراسم الجنازه ديالو، وغادي تدفن الجثه ديالو عادي. دونك هنايا بولينيس كريون، يعني القرار اللي غادي ياخذ كريون هو انه الى انتردي دونتيري. اونتيري هي دفن، يعني من الدفن ديالاش دونتيري لو كادافر الجثه ديال من دو بولينيس. علاش تمنعات؟ كار ce dernier يعني هذا الاخير بولينيس كار ce dernier est considéré comme un traître. كيف ما قلت لكم قبيله يعني تعتبر خائن. دونك حيتاش تعتبر خائن بولينيس الجثه ديالو ما غاديش تدفن. حد هنا هادشي كامل عاودوا لينا لو برولوغ. الوغ لا رياكسيون ديال انتيغون، يعني ردة الفعل ديال انتيغون. هنا هادشي وقع قبل، شنو وقع دابا من بعد هادشي؟ هو انه هنا شنو عندي
la réaction يعني ردة فعل ديالاش دونتيغون يعني ردة الفعل ديالها تجاه هذا القرار هذا انها غتحاول تدفن خوها دونك انتيغون ايساي دونتيغي هادشي اللي غيتمثل في المسرحيه دونك هادشي عاودوا لينا هادشي غيتمثل من هنا غتبدا التمثيل ديال المسرحيه دونك انتيغون ايساي غتحاول دونتيغي le cadavre de Polynice. وشنو est brave وغتعارض la loi du roi Créon يعني غتعارض القانون ديال الملك كريون. alors أنتيغون شحال من محاولة غدير ركزوا مزيان بزاف ديال الناس كيغلطوا في عدد المحاولات ديال أنتيغون بزاف كيقولوا لي 3 ماشي 3 2 فوا المره الاولى ما حصلاتش المره الثانيه حصلات وبيان سور الا حصلات صافي غتودي دونك هنايا كانت عندها لا بروميير طونطاتيف يعني اول محاوله ولا بروميير طونطاتيف كانت à 4h du matin يعني اول محاوله ديالها كانت مع 4 الصباح من بعد ثاني محاوله لا دوزيام طونطاتيف كانت مع 12 يعني اميدي وبيان سور مع 12 راه غادي يشوفوها لي غارد وغادي تحصل يعني من بعد ما دارت لا دوزيام طونطاتيف ثاني محاوله ديالها شنو غيتم اوتوماتيكمون يتم الاعتقال ديالها دونك لا ريستاسيون دونتيغون يعني الاعتقال ديال أنتيغون. الوغ في هاد لا ريستاسيون هادي لي غارد غادي يجيبو أنتيغون لعند كريون دونك لا ريستاسيون دونتيغون غيجيبوها عند كريون غادي يبغي في الاول انه يدير يديه في انتيغون وكان كيهضر معاها كالمومون وقال ليها يعني طلب من لي غارد انهم يخرجوا وبقاو هو وانتيغون فاس ا فاس دونك هنايا كان عندنا لو فاس ا فاس entre Créon et Antigone. Donc هنايا شنو غيدير كريون في هاد الفاس ا فاس Créon essaie de convaincre. شنو هي convaincre هي كيحاول يقنع دونك حاول يقنع sa nièce يعني بنت اختو sa nièce Antigone afin de هي pour donc afin de renoncer à son projet يعني باش تراجع على البروجي ديالها اللي هو l'enterrement de son frère Polynice. alors من بعد أنتيغون ما تقنعتش ليه يعني في هاد الفاس هذا كاينين عندنا دي ريبليك اللي هما طوال اللي كنسميوهم دي تيراد يعني الهضره لي بارول ديال لي بيرسوناج كانت الهضره طويله بزاف والفاس اطول بارتي في لا بيس تياترال هي هاد الفاس هذا دونك هو ما قدرش يقنع أنتيغون واضطر انه ينفذ عليها الحكم اللي هو انها تدفن حيت اي واحد حاول يدفن الجثه ديال بولينيس غادي تدفن حي في ان ترو دونك غادي شنو غادي دير شنو غادي تكون شنو غيكون العقاب او لا لو شاتيمون كي سوبي أنتيغون لما دفنوا أنتيغون في داك لو ترو ديك الحفره غادي يتبعها يعني من بعد ما حاول يقنع بابا وما تقنعش ليه دونك ايمون se rejette dans le même trou avec
أنتيغون يعني غادي يلوح راسو نفس الحفر. ومن بعد هادشي غادي يجي لو ميساجي pour annoncer la mort d'Antigone et Aimant. ولا مور ديالهم كانت ان سويسيد يعني كانت انتحار. بجوجهم غادي ينتحروا. أنتيغون غادي تقجر راسها بلا سانتور وهذا غادي يخشي واحد السيف في لو فونتر ديالو. دونك il va plonger un épée dans son ventre. هنا غادي يجي لنا لو ميساجي. Le messager annonce. Le messager ou le mersoul dialogue qui a une note annonce la mort d'Antigone ou d'El M. هاد الموت هذا كانت سويسيد، كان انتحار. دونك هنايا من بعد الموت ديالهم، من بعد ما مامات ايما غادي تكتشف ان ولدها انتحر، حتى هي غادي تنتحر، و غادي يكون ليفينمون اللي مورا هذا ديريكتومون هو ان لو كور انونس le cœur annonce la mort d'Eurydice اللي هي لا مامون ديال ايمون، حتى هي il s'est suicidé يعني انتحرت. واخر حاجه هو ان Créon reste seul avec le page. يعني Créon كيبقى بوحدو avec le page. هاد le page هذا هو ماشي la page، c'est le page، c'est un compagnon de Créon، هو واحد المرافق ديال Créon ما كيتفارقش معاه. لو رول ديالو، الدور ديالو هو انه كيوافق كريون على اي حاجه قال. يعني كريون كيكون كيهضر غير مع راسو، هو كيقول وي مسيو، وي سي فري، وي صافي. هادي خدمته في ليستوار. لي زيفينمون اللي عقلتو عليهم مزيان، من بعد ملي نبقاو نديرو لي سين بحال كنعطيو شويه د لي ديتاي، يعني اشاك شنو وقع اكزاكتومون هنا، شنو وقع اكزاكتومون هنا، لا سين اللي كاينه ما بين لي بيرسوناج كاملين. نعطيكم في لا فيديو الجايه ان شاء الله لي بيرسوناج والغولاسيون ما بيناتهم وكل واحد كيفاش باش كيتميز. ومن بعد غادي نعطيكم في فيديو واحده اخرى فيها لي ريزومي ديال لي سين، كل سين بوحديها، ونكونوا سالينا أنتيغون. وان شاء الله غير الا تبعتوا هاد لي 3 فيديو اللي غادي يكونوا على أنتيغون غادي تكونوا فهمتوها كامله. وبغيتش نطول في لي فيديو هكا، كل فيديو نحاول نشرح فيه نعطيه وقته، او ميم طون نشرح فيه يعني لو ماكسيموم، وداكشي اللي مهم اللي خاصكم تكونوا فاهمينه وحافظينه. دونك نتمنى ان هاد الشيما وهاد الشيء كامل اللي شرحت هنايا تكونوا نقلتوا عندكم، واي حاجه عندكم فيها شي تساؤل نلقاها في كومونتير، انا غادي نجاوب. راه لي كومونتير كنجاوب عليهم سواء في اللي عندي في الجروب فيسبوك ولا واتساب، ولا حتى هنايا لي كومونتير ديال يوتيوب كنجاوب عليهم. دونك الا كان عندكم اي اشكال غير كتبوا لي في كومونتير، وان شاء الله غادي نجاوب لكم على التساؤلات ديالكم. Je vous souhaite un très bon courage mes chers étudiants, ou à la prochaine vidéo Inch'Allah.